النبي صلى الله عليه وسلم أرحم الخلق بالخلق، ومن رحمته صلى الله عليه وسلم بالخلق بالصحابة الذين كانوا في حياته كان يصلي على موتاهم، ولا ريب أن الصلاة على الميت شفاعة لذلك الميت، زلفى إلى الله أن يرحمه وأن يغفر له وأن يتجاوز عنه. وذات يوم أتي بجنازة إلى النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث جابر، فلما هم بأن يصلي عليها قال عليه الصلاة والسلام يسأل عن الرجل الميت أعليه دين؟ قالوا نعم يا رسول الله. قال صلوا على صاحبكم. امتنع صلى الله عليه وسلم أن يصلي عليه وقد علم أن عليه دينا. فقال أبو قتادة الأنصاري صحابي جليل شهد أحدا والحديبية وله مواقف عظيمة في الدين، وقد قال صلى الله عليه وسلم في حقه خير فرساننا أبو قتادة. هذا الصحابي الجليل كان حاضرا، فقال يا رسول الله، قال صلى الله عليه وسلم كم علي؟ قالوا ديناران. قال أبو قتادة رضي الله عنه هما علي يا رسول الله، أي أن ذمة الميت برئت وذمة أبي قتادة شغلت بهذين الدينارين. فصلى صلى الله عليه وسلم عليه، كل ذلك قبل أن يفتح الله على نبيه. فلما فتح الله على نبيه الفتوح قال صلى الله عليه وسلم كلمته العظيمة أنا أولى بكل مؤمن من نفسه، من ترك مالا فلورثته، ومن كان عليه دين فالنبي صلى الله عليه وسلم يقضيه عنه، أي من بيت مال المسلمين. والمراد هنا انظر كيف أن النبي صلى الله عليه وسلم على ما فيه من عظيم الرحمة والرأفة بالمؤمنين، كيف وقد قال عنه ربه بالمؤمنين رؤوف رحيم، ومع ذلك امتنع صلى الله عليه وسلم أن يصلي على من كان عليه دين. فشأن أموال الناس عظيم، لا يجوز لمؤمن أبدا أن يبقيها في ذمته. ولا ريب أن الإنسان ينبغي عليه كل آن وحين أن يراجع ماله، أن يراجع الذي عليه والذي له. قال الله تعالى إن الله يأمركم أن تؤدي الأمانات إلى أهلها، شيء اقترضته، شيء استعرته، شيء أخذته على أن ترده إلى حين، سواء كان عارية أو كان غيرها. لا بد أن يكون ما نأخذه من الناس عن طيب نفس منهم، كما قال الله عز وجل